كنتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير. الى اول مره غادي تشوفوني، معكم مجدوني نازي، مرحبا بكم في القناه ديالي. اخيرا جا الوقت باش ندير لكم فيديو على الميكاب. بزاف ديال البنات كيسولوني في انستغرام مجدوني بغينا فيديو طويل في يوتيوب، شرحي لنا لي زيتاب، شنو هما لي برودوي اللي كتستعملي. فوالا قلت علاش لا ندير فيديو في يوتيوب ونشرح فيه كاع لي زيتاب، كاع لي برودوي اللي كنستعمل وكيفاش كنستعمل هذوك لي برودوي. الفيديو ديال اليوم غادي يكون على everyday ميكاب يومي اللي اي بنت تقدر ديرو، ساهل بزاف. قبل ما نبدا الميكاب ديالي كندير غوماج، كندير ماسك، كنغسل وجهي بغسل الوجه اللي كنغسل به كل نهار، كنحيد دوك القشيرات اللي كيكونوا عندي هنايا خصوصا دابا البرد عاد كيبانوا، كيكون الوجه ناشف بزاف. دونك ضروري خاص الوجه يكون نقي قبل ما ديري الميكاب ديالك. ضروري خاص دير ليه غوماج ولا يتغسل بغسول الوجه اليومي. الا درتي المكياج ديالك وجهك ما نقيش كيخرج خايب بزاف، ما كيخرجش المكياج ديالك نقي، ما كيخرجش صافي، كيبقاو فيه الطباعي وداكشي. دونك من الاحسن الوجه يكون نقي. قبل ما نبدا الفيديو ديالي ديجا درت ماسك، ديجا درت غوماج باش نقي وجهي. ابخي غادي ندير هذا كريم ليسون ديال افين، ما غاديش يبان لكم هنايا مع كاينطو بزاف، غنخلي لكم هنايا. هذا زوين بزاف، هو اللي كنبدا به قبل ما ندير البرايمر. اول حاجه غادي اضغطي وجهي. كنصحكم انكم تضغطيو وجهكم بزاف، خصوصا في هاد الوقيته ديال البرد، حيت الوجه كيكون ناشف بزاف. من بعد غادي ندير هاد اوكسجين جلو من لا مارك ديال فيلوكا، حتى هو غنخلي لكم هنايا حيت معضو بزاف وقيلا ما كيبانش. كما كتشوفوا كيخلي بحال البغيونس في الوجه وكي اضغطي مزيان، زوين بزاف. ومن نفس لا مارك ديال فيلوكا غادي ندير هاد الكريم ديال تحت العينين. كيعجبني بزاف هاد الكريم، اين فوا كتحطيه تحت عينيك كيبقى يعطي بحال البروده. غالبا كندير هاد الكريم بالليل قبل ما ننعس باش يبقى ليا الليل كامل، وفاش كنفيق كنلقى عينيا منفوخين واحد شويه، بحال كيرجع ليهم اللون ديالهم ديال تحت العينين. من بعد غادي ندير هاد لي بلان من لا مارك ديال لي غاك، غنخلي لكم هنايا. من بعد غادي ناخذ برايمر ديالي، عندي هذا ديال يانينوان هايلايتين برايمر. علاش هايلايتين برايمر؟ حيت كيعطي واحد لي في بحال الهايلايت بحال الجولد. انا غنوريكم كيفاش. شوفوا كيفاش كيجي. كيعجبني انا هاد الهايلايت، كيعجبني انا هاد البرايمر. الا شفتوا راه كنستعملوه بزاف، كيخلي الوجه فيه واحد البغيونس زوينه. شنو قلت لكم؟ كيعطي واحد البغيونس زوينه، حتى الا حطيتو الفون دو طون ديالكم غادي يولي يبان كيبري وكيبان نقي. اعتذر على الصداع اللي داير حدايا دابا، بعالك وقيلا يلاه فاقو، حتى دابا انا كنصور مع ديك 4 العشيه. دونك هذه الوقيته ديالهم فاش كيخرجوا. عندنا ثاني حاجه هو هاد الفون دو طون نفس لا مارك يانينوان. عندنا هذا فول كوفريج. غادي ناخذ بانسو بحال هكا ديال الفون دو طون وغادي نبدا نحط. انا كيعجبني نحط الفون دو طون بالبراش، عاد نبلاندي بالبيوتي بلندر.
كل واحد وكيفاش كيعجبو يحط الفوندوطون. كاين اللي كيعجبو يحطو بالبانسو، كاين اللي كيدير بحال هكا، عاد كيدير البيوتي بلندر. كل واحد وكيفاش كيعجبو يحط الفوندوطون ديالو. وزعت الفوندوطون على وجهي كامل، كنبان بيضه بزاف، ولكن فاش كنشوف في المرايه لوني جو بونس واقيلا غير مع الرينغ لايت مع الضوء مجهد بزاف كيبان داكشي بيض. انا غنوريكم بلاتي. كما كتشوفوا كيبان بحال لوني في المرايه. غادي نبدا لي فوندوطون ديالي بهاد البيوتي بلندر، وغادي نحاول نحيد دوك الخطوطات اللي كيبقاو من بعد ما كتحطي الفوندوطون ديالك بالبانسو. كيعجبني هاد الفوندوطون حيت كيغطي مزيان وكيعطيني داكشي اللي بغيت، زعما ما كيجيش باين بزاف وما كيجيش خفيف بزاف، دونك كيجي في الوسط وكيعطيني داكشي اللي بغيت. من بعد ما انني بلانديت غادي ندوز للكونسيلر. غادي ندير هذا ديال ميبلين، عندنا شيد 20 شيد 20. كيعجبني هاد الكونسيلر كيغطي مزيان. غادي نحاول نحط هنايا، ما غاديش نقرب بالكونسيلر ديالي على تحت من هاد الشفيرات اللي تحت باش ما تبانش عينيا صغيره، دونك كنحط الكونسيلر هنايا. غادي ندير هنايا البلايص اللي بغيتهم يكونوا باينين. وليت كنبان بحال داك الهنود الحمر. شفتوا علاش قلت لكم كيعجبني هذا الكونسيلر؟ حيت كيغطي مزيان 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 بزاف. هذا غادي تلقاوه في عند اي بارفيمري في اي بلاصه، تقدروا تلقاوه حتى في مرجان زوين بزاف. غنخليكم لا فوتو هنايا باش تبان لكم مزيان الا بغيتو تاخذوه. من بعد غادي ندير لوس باودر. عندي هذا ديال ايسونس، غنخلي لكم هنايا حيت ما كيبانش مزيان. هذا ثاني مره غادي نجربو وعجبني. غادي ندير لوس باودر تحت من عينيا ونفيكسي الكونسيلر. شفتوا الفرق؟ هادشي علاش لوس باودر مهم بزاف باش تفيكسي بيه الفوندوطون والكونسيلر ديالك. نوزع لوس باودر على وجهي كامل. غادي ناخذ برونزر. عندي هذا ديال ميبلين، هذا الشيد ميديوم وورم. غنخلي لكم هنايا باش يبان لكم مزيان. وغادي نبدا ندوز على هنايا تحت. غادي ناخذ بانسو بحال هكا وغناخذ شويه من البرونزر. غادي ندير كونتور نيفي غير بالبرونزر. ودابا البلاش عندي هذا ديال يانين وان
الشيد very excited 5. كيعجبني هاد البلاش زوين. وغادي ناخذ بانسو بحال هكا حتى هو ديال البلاش، وغادي نبدا نحط. انا ما عنديش مع البلاش بزاف، كندير غير شويه شويه. غالبا ما كنديرش في الافري داي ميك اب، ما كنديرش البلاش غير الا رشقات ليا. لكن باش نكملوا اللوك ديالنا اليوم غادي نديروا البلاش. بالنسبه للحجبان كنستعمل هذه ديال بيس، عزيز عليا الباليت كنستعملها بزاف. دونك غادي ناخذ هاد الشيد بانسو بحال هكا كيجي رقيق وفيه هاد المشيطه. غادي ناخذ هاد الشيد كنشد حجباني الفوق وكنبدا نعمر من هنا من اللور، كنبقى غدا وكنعمر عاوتاني كنهبط هكا. وكنبدا نعمر، ماشي كنجي من القدام وكنبقى لا. عافاكم البنات، هذيك البلان ديال بحال هكا تعمروا هادشي من القدام لا ما خدامش، ما كتجي زوينه والله ما كتجي زوينه. دونك كنعمر داكشي اللي باقي عندي هنايا خاوي. كنبقى غادا غادي ناخذ بانسو بحال هكا ونعمرو بالكونسيلر ونبدا نقي في الحاجب. ناخذ بيوتي بلندر ونحيد داكشي اللي زايد. بالنسبه للاي شادو ما كنستعملش بزاف ديال اللوان، كنستعمل هاد لا كولور اورانج، وعندي هذا، عندي النوار هنا. دونك ما كنستعملش بزاف ديال اللوان في المكياج ديال ديما. دونك غادي ناخذ بانسو بحال هكا. باي ذا واي هذه الباليت ديال ميك اب ريفولوشن، لي باليت ديالهم كاملين زوينين. بالنسبه للبنات اللي مثلا ما كيعرفوا شنو ياخذوا في لي باليت وشنو ياخذوا في الاي شادو، لي باليت ديال ميك اب ريفولوشن زوينين، غادي تلقاوهم عند اي بارفيمري. دونك غادي نبدا بحال هكا، غادي نبدا غير كنحط ونبلاندي في نفس الوقت. كما كتشوفوا اللون ديالو خفيف بزاف، ما بغيتوش يجي باين. دونك كنحط وكنبلاندي في نفس الوقت. غادي ندوز للباليت الثانيه، هذه ديال كاتريس، غادي ناخذ منها هاد نوار بانسو بحال هكا كيكون رقيق. غادي ناخذ وغادي ندير بحال الايلاينر. نحتي انا كنعمر وانا كنبلاند. من بعد من الاي شادو كيكون الماسكارا، انا دايره ليكستونسيون سيل. دونك غنخليكم لاباج هنايا ديالهم. اول مره غندير ليكستونسيون سيل وعجبوني، اي ثينك غادي نديرهم الشهر الجاي عاوتاني وصافي. صراحه كيخليوك انك ما تبقيش دائما ديري المكياج، كيبقى يعني كيبانو سناتش داكشي. المهم غتكونوا فهمتوني شنو بغيت نقول. قلنا الماسكارا دايراهم، ما نقدرش ندير الماسكارا. سو هذه اللي كنستعمل ديما، هذه ديال ايسونس. كما كتعرفوا ماسكارا ديال ايسونس كاملين كاع لي ماسكارا اللي كيخرجوا زوينين. عندي هذه زوينه وكتطلع الشفار مزيان.
هذه دابا غادي نديرها لتحت ديال الشفار اللي عندي لتحت، غادي نوريكم كيفاش كتجي. غنحاول انني ما نكثرش حيت ما كنحملش ندير الماسكارا تحت من الشفار التحتانيين بزاف. غادي ندير فيكساتور دو ماكياج، هذا من لا مارك ديال ميبلين وكيبقى 16 ساعه. دابا غادي نديرو ابخي. غادي ندير الهايلايت. عندي هاد الباليت ديال الايسونس، عندي جوج ديال لي باليت اللي كيعجبوني. عندي هذه ديال الايسونس غنحل لكم نوريكم كيفاش دايره، وعندي هذه ديال كاتريس. شفتوا راه ما بقاش فيها هاد الوسط، راه ما بقاش فيه بزاف حيت كنستعملها بزاف. دونك غادي ندير هذه ديال الايسونس، ناخذ بانسو بحال هكا وندير فيه السيتين سبراي وناخذ شويه. شوف علاش قلت لكم كيعجبوني هاد الهايلايت. غادي ندير في البلايص اللي بغيتهم يبانوا. غادي ناخذ بانسو بحال هكا حتى هو ندير ليه سيتين سبراي. غادي ناخذ عاوتاني الهايلايت ونجي هنا تحت من الحاجب ديالي وندير الهايلايت. اخر حاجه هي الليبستيك. غادي ناخذ هذا ديال ميبلين. بالنسبه للبنات اللي كيقلبوا على لي روج اليف ولا الليبستيك اللي ما كيتحيدوش كاع، هادو ديال ميبلين ما كيتحيدوش لا بماكله لا حتى شي حاجه من غير ديماكياج. هذا هو الاخر ديال الفيديو ديالنا. كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا معايا. كون عجبكم الفيديو تنساوش ديروا سبسكرايب وتخليو لي لايك وكومونتير وشنو بغيتو تشوفوا في لي فيديو الجايين. ان شاء الله راه غادي يكونوا بزاف ديال الجيف واي.